اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا. لسه مكملين مع بعض واحنا لسه في سلسله حلقات السافكس. النهارده السافكس بتاعنا اسمه ايه؟ شاب. سهل جدا زي سفينه كده، شاب SHIP، شاب اوكي. وزي ما احنا اتفقنا ان كل سافكس من السافكس اللي احنا شرحناها بيكون ليها معنى. طب هنا شاب دي معناها ايه؟ ده معناها انها ده بوزيشن، ده وضع اوكي. طيب زي مثلا ايه؟ work شاب، work شاب على بعض، work شاب. leader شاب، leader شاب اللي هي القيادة. friend شاب، friend شاب صداقة. citizen شاب، citizen شاب اللي هي المواطنة. member شاب، member شاب. honor شاب، honor شاب. partner شاب، partner شاب. dictator شاب، dictator شاب. champion شاب، champion شاب. craftsman شاب، craftsman شاب. fellow شاب، fellow شاب. sponsor شاب، sponsor شاب. reader شاب، reader شاب. scholar شاب، scholar شاب. concert شاب، concert شاب. relation شاب، relation شاب. hard شاب، hard شاب. workman شاب، workman شاب. وبكده نكون خلصنا السافكس النهارده واللي هو كان شاب، وده possession حالة يا جماعة اوكي.